Hello riders، نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد مع dragon جديد كيف العادة. اليوم غادي نرجعكم معايا اللور شوية في الزمن باش نكتشفوا هاد ال dragon، وبالضبط مع الشركة اليابانية اللي معروفة بتاريخها الكبير في صناعة الدراجات النارية واللي هي سوزوكي. الموتور اللي معانا اليوم نقدروا نقولوا عليه مجهد على 600 cc، وفي نفس الوقت ساهل على 1000 cc، يعني وصل وصل. المهم باش ما نطولش عليك البطل، ما تنساش ديك like، follow، ما تنساش ديك الجرس باش يوصلك اي فيديو جديد. اجي نعرفوا هذا الموتور اللي درك راسك عليه. الموتور اللي معانا اليوم هو sport bike سوزوكي GSX-R 750. ماكينة 750 سي سي، بالضبط 749 cc، 4 cylindres en ligne، refroidissement liquide، 4 temps، injection électronique double A، مع تكنولوجيا SDTV اللي كتعني سوزوكي dual throttle valve، اللي كتخلي استجابة الغاز دقيق، مع 4 soupapes par cylindre، بقوة 150 horsepower في 13200 RPM، مع 88 نيوتن متر من عزم الدوران، اللي كتعطي واحد ال accélération اللي مجهده تبارك الله. الموتور كيستافد حتى من SRAD اللي هي سوزوكي ram air direct، اللي كتخلي الهواء يدخل بالزربه وكتحسن الاداء في السرعات العالية. Boîte vitesses 7 les rapports، قوة كتوصل للرويضه اللورانيه ب transmission par chaîne. دوزو للهيكل والشكل ديالو اللي كيجينا بشكل زوين تبارك الله، cadre aluminium twin spar خفيف وقاصح مع bras oscillants en aluminium، الحاجة اللي كتوفر التحكم والثبات في المنعرجات والسرعات العالية. بوزن 198 كيلوغرام، بخزان وقود 17 لتر، ومتوسط الاستهلاك 5 حتى 6 لكل 100 كيلومتر. سرعة قصوى كتعدى 280 كيلومتر في الساعة. Avant fourche inversée hydraulique قابل للتعديل مع mono amortisseur arrière réglable، اللي ما كيخليش الموتور يتحرك بزاف او كنقولوا كيخليه يفيبري بزاف. اما freinage فعندكم double disque avant 320 ملم 4 pistons، و mono disque arrière 229 ملم 2 pistons. وضعية جلوس رياضية منحنية، الثلج كيوصل لحوالي 810 ملم، اللي كتخليه مريح شوية مقارنة بالمنافسين ديالو حتى في الاستعمال اليومي القصير، يعني تقدر تطلق ليك شوية في المدينة، اما في السفر طويل غنسهرك عارف الوضع. ندوزو دابا للمنافسين ديالو ونعرفوهم واللي هما. Yamaha R6، Kawasaki ZX6R و CBR 600 RR. الثمن ديال هاد التنين في السوق المغربية حوالي 58,000 درهم على حسب الموديل والنقاوة. كانت هذه هي أهم المعلومات على Suzuki GSX-R 750. ما تنساش تخلي لي في التعليق الرأي ديالك على هاد Dragon، شنو هو الموتور اللي تبغي نكتشفه في الفيديو الجاي ان شاء الله. يلا البطل، تهلا في راسك، تهلا في ال Dragon ديالك، نتلاقاو في الفيديو الجاي.